عدنا. سمحوا لي راه مشى اللايف. ما عرفتش فين مشات. يمكن طولت عليكم في هاد الهضره هادي. يمكن طولت عليكم في هاد الموضوع هذا. ولكن كنعتقد انها فرصه اننا نهضروا فيه، لان عمر شي لايف ما هضرت في هذا الشيء، وما كاينش شي لايف اللي هضرت بهذه الاريحه هذه. يعني غالبا اللايف كنجاوب فيه على الاسئله، ولكن حسيت انه من الواجب ديالي انني نخصص هذا الوقت. وحسيت انه الا غير هذا اللايف هذا قدرت غير 5 الناس نقنعهم ويبدلوا حياتهم، احسن ليا من نجاوب على 50 واحد. ندير لايف ماشي. By Ibrahim Riga. لان قلت لكم الاخوان، البلاد الدوله دابا كاين بزاف الناس اللي كاينين بزاف الناس اللي جالسين ما كيتسنى شي قوه خارقه تجي تبدلو. كيقول لك لا الدوله ما عطاتنيش، وتيبدا يسب الدوله وتيمشي تقرقب ولا تيمشي. الدوله راه الا قراتك راه الله يجعل البركه. انا في نظري الدوله الا قراتك الله يجعل البركه. حنا ماشي كنشكروا الدوله، ما كنشكروش الحكومه على ماشي كنشكروها في كل شيء. هي كاينين هفوات وثغرات بطبيعه الحال، ولكن ما نحاولوش حنا. الدوله ما عطاتك والو وانت ما تعتقش راسك بيديك، راه خاصك تعتق راسك بيديك. دابا الحمد لله عندك الانترنت، عندك انك تواصل مع زبناء، تقدر تخدم وانت في دارك. يعني علاش بغيتي علاش جالس ومربع يديك؟ علاش ما تجلس وتقلب، تجلس تشوف، تجلس تتعلم؟ كنتذكر انني كنفيق مع التسعود، كنبقى قدام البيسي حتى 3 الصباح 4 الصباح. هو خويا حدايا اقسم بالله كان يغمى علي في الطريق. ما كنتش كنقدر نبقى نصف ساعه وانا واقف. بمجرد نوقف نصف ساعه كيغمى عليا بكثره الاجهاد والارهاق. انا ماشي اليوم درت الفلوس، ولكن راه ضربت واحد التماره اللي والديا دابا كيشهدوا بها. كان يغمى علي تيرمو ما كنتش باقي تناكل ولا تنظل مع البيسي، كنظل نتعلم، كنظل نفخ في راسي. فلهذا راه خصكم تكونوا نتوما هكا، خصك تضرب تماره. انا ماشي تنقول لك الطريقه راه سهله والطريقه سحريه وغدا غادي تولي كضرب الفلوس، لا، غادي تضرب تماره وغادي تدوز عليك لحظات غادي تقول خاصني نعطي اتساع معاه، بقى عندي انا هادشي غيطرر كاع، غادي تقولها. ولكن فين ما قلتي هاد الهضره تذكر هاد الكلمه هذا، ان كاينين شي ناس اللي حتى هما بحال كانوا تيقولوا هذيك الهضره ولكن ما استسلموش، كملوا في مجال التعلم. لان خصك ضروري تدوز من واحد المرحله غادي تقول انا مثلا واحد 3 سنين غادي نديرها غير ديال التعلم والتجربه. الاحتراف كيجي من بعد، الفلوس كتجي من بعد، ولكن في هاد 2 ولا 3 سنين غادي غنتعلم من واحد المجال معين. غناخذ فكره على جميع المجالات، الاي ماركتين، الفوركس، نشوف السي بي، نشوف هادي، غناخذ واحد الفكره، المجال اللي عجبني غنمشي نتخصص فيه وغادي نكب على الدراسه ديالو. وملي غادي ندرسو
ونكب على مجال واحد. ملي غادي نحترفوا ونولي تنضرب منه الصرف، بهذوك الصرف اللي بديت تنضرب غنبدا نستثمر في مجالات اخرى اللي غادي نقراها وما نقلش. حيت الا جلستي هكا تتسنى الدوله تخدمك، راه في الاخر راه كياخذوا غير بعض المقاعد، راه ما عمرك تمشي بهذا، وغتبقى ديما مزلوط. مع احتراماتي للناس اللي خدامين في الدوله، انا راه حتى الاب ديالي كان خدام في الدوله والعائله ديالي كلها خدامه في الدوله، ولكن راه خصنا نقارنوا بين العقليات. واحد موظف راه ماشي بحال واحد خدام ديال راسو، فرق كبير. وكون على يقين باك ولا امك غادي يكونوا فخورين بك كما با وامي. دابا انا فخورين بيا انني دابا واحد الانسان اللي عصامي، اللي بدا من الزيرو، واللي دابا ولا حتى هو كيسني الشيكات، يعني واللي حتى هو ولا المدخول ديالو حسن من وزير، حسن من وزير، حسن من استاذ جامعي. يعني راه ماشي بالساهل. وحنا راه كنسكنوا غير في دار الكرا، راه ماشي زعما راه غير دار الكرا، دار الكرا. ما عندناش حتى دار، عندنا دار كرا، هي كارينا. باش توصل لهذا النيفو هذا كيولي الصالير ديالك حسن من وزير. الوزير الصالير ديالي حسن منه، ماشي ساهله. وكون بقيت بداك الفكر ديال غنتسنى الدوله تخدمني ونمشي نغوات وهذا، ما عمري غندير شي حاجه. كون مشيت بداك الفكر انني غنبقى في واحد الشركه كنت خدام بها، وملي نهار دخلت ليها كنلقى الصالير كيبدا ب 1500 درهم، ما عمري كنت غادي نطفرو. غنبقى ديما في الكريديات، وغنبقى ديما مدابز مع البنكه. وهذا هو المواطن المغربي، كيبقى يدابز، كيلقى خدمه، كيغرق راسو بالكريديات، كيبقى كيتزوج، كيبقى عنده مشاكل، كيولي ديما مخنوق. ها ديما تلقاه جالس القهوه ودايره. انا والله ما بغيتكم توصلوا لهذا النيفو وحق الله. حيت انا بالنسبه ليا الجماليه ديال الطريقه باش كنشوف انا الدنيا، راه هادشي كله غير زمر. هادشي راه والو. واش في الاخر غنموتوا؟ دابا تصوروا معايا ان النهايه ديالنا هي الموت. يعني كاع هاد الزبر اللي كندوزو راه والو. هادشي كله اللي كندوزو راه سي غيان، راه والو. هادشي كله اللي كندوزو راه والو. ياك في الاخر غنموتوا. ايوا راه يعني الا ضربت الصرف ولا ما ضربتوش، راه الا ضربتي انت الصرف، ضربت انا الصرف وضربتي انت، راه ما ضرني في والو. حيت في الاخر هاد الزمر كله غنخليوه، غنزيدو في حالنا. المهم هو انني نموت وخليت واحد الرساله. هنا فين تيبقى هنا فين كتبقى الجماليه ديال الموضوع بالنسبه ليا، هو انني نموت ويبقى مثلا هذا الفيديو الناس كيعاودوه، الناس يوريوه للناس وغادي. هنا فين تتبان الجماليه ديال الموضوع بالنسبه لي. هذا هو راس مالي انا في هذا الشيء كله. هما الا وكاينين ماشي معاه بزاف، ما يوريكش شي طريقه وما يوريكش هذا عادي. ولكن في الاخر حيت بنادم ما دايرش الموت قدامه، ما في الاخر غنموتوا غنخليو هادشي. هاد المحترف هاني غنموت، من غنخلي هاد المحترف كاع من في الاخر غنموتوا. ولهذا الله يرحم لكم الوالدين، انا تنخاطب الشباب اللي محتاج يسمع هاد الهضره، اللي محتاج يسمع هاد الهضره. اما اللي عنده با غيدبر عليه في خدمه ولا با لاباس عليه ولا هذا ما تنهضروش عليه. هذا الله يزيدو، الله يسهل عليه. ولكن كنهضر على واحد الشباب اللي انا عارف 80% اما بحالي اما كرف مني اما احسن مني بشويه. ورانا عاودت لكم على قصتي انا كي دايره، قصتي كي دوزتها. واحد النهار كنتذكر كنت معارف مع واحد البنت. واحد النهار وهي كنت خارجين هكا وشفت واحد الكلاص وبغات تشريه. واحد الموقف وحق الرب لا قمه الاحراج. وبغات تشريه وقالت لي عافاك امين بغيت كلاص. خوكم فلافاك عنده التاريخ وخارج معاها 0 سنتيم حق الله. ودابا هادشي دوزتو، تنقولو بكل فخر دوزت الفقر. انا دوزت الفقر وبخير. ولكن بدلت راسي، ما بغيتش نعيش فقير. هادشي اللي بغيتكم تفكروا فيها يا ابناء الشعب. بغيتكم تكون عندكم الفكره تقول ما بغيتش نعيش فقير، ما بغيتش نكمل حياتي فقير. لان في هذا المجتمع الا كنتي فقير فانت محقور.
شي الا كنتي فقير انت محقور. فكر معايا هكا، الا كنت انا فقير انا محقور، اذا انا غادي نقرر ما نكونش محقور وغنولي لاباس عليا. هكا بغيتكم تفكروا، حيت اللي كيكون اللي فقير في هاد البلاد كيداز تيدوزو عليه بالصباط وما تتكون عنده حتى شي قيمه. فرق كبير الاخوان، فرق كبير بزاف بين امين ديال 2005 و2000 ديال 2015. كاين فرق كبير. كاين الناس كي تيتعاملوا معاك وهذا علاش؟ حيت وضعيتك الاجتماعيه تبدلات. انا هادشي ما كننساش، انا ما عمرني كنسى الماضي ديالي، عمرني نسيت الماضي ديالي. داكشي علاش الاخوان كتلقاوني شعبي، ما عنديش ديك اللغه ديال التلفازه. نهضر معاك كي هنا كتلاقى معايا، تلاقى معايا فينا عشري بخير موت. حيت اكره هذا الاحتقار الاجتماعي. كي تيشوفوا الناس واحد عنده الفلوس وواحد ما عندوش الفلوس. وانا كنعيشها دابا، كاينين الناس اللي ما كيعرفونيش الشكل ديال انا كاع في الانترنت ولا، ولكن كيعرف انك بخير عليك، كيتعامل معك بواحد الطريقه، وانا اعرف ان هذاك الشخص كون جيت عنده وانا فقير الله يمين يتعامل معايا بهذاك الاسلوب. حيت عندنا هذا المشكل، هذا المرض الاجتماعي. حنا كنشوفوا اول حاجه ملي كنتلاقى مع شي واحد كنشوف ليه صباطو. شي منين نحيدوا هذه القضيه فينا حنايا، نتلاقى مع شي واحد ما نشوفش ليه صباطو واش لابس، ديك الساعه غنتبدلوا. فلهذا الاخوان بغيتكم تشوفوها بهذا الحقد. ندير الفلوس، الا كان غير هذا الزبل هو اللي غيدير لي قيمه في المجتمع، واخا هو بلاش منه، ولكن راه مفروض عليك. حيت الكلينيك ما غاديش يدخلك الا ما سنيتيش الشيك. حيت امك نهار غادي تمرض ولا مرتك نهار غادي تمرض، حتى واحد ما غادي يسوق ليها الا ما خرجتيش الشيك. لهذا خصك تفكر تضرب الفلوس، والفلوس ممكن تضربهم ومن اليوم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. فكرنا كاع في هذا الموضوع توصلنا الله. By Ibrahim Riga. كاين شي نقطة ما واضحاش في هذا الكلام، لأن أستسمح، ولكن أعتقد أن هادشي اللي تقال في هذا اللايف هذا أحسن بكثير من أنني نبدا نجاوب على الأسئلة ديالكم. وأعتقد أن الكلام ديالي أقسم بالله خرج من القلب، عرفتي تنحس به مني أنا وحق الله. أول مرة أقسم برب الجلالة، أول مرة كنحس هنا سخون، عرفتي تيقول لك الكلام خارج مني أنا وحق لا إله إلا الله. أول مرة كنحس هنا سخون، أقسم بالله نحس بشي حاجة خارجة مني. نتمنى انها تكون وصلاتكم، واللي عنده شي حاجه في هاد الهضره اللي قلت مرحبا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.